لهنا في منزل بوزيان منطقة الملوسي، معناها نعانوا من تدني الأسعار بالنسبة للطماطم. هذا اللي وقع اليوم، ومشينا قابلنا السيد الوالي، والسيد الوالي رغم معناها امس معنا حضور ما حضرش، معناها غيب وجاب معناها النيابة نتاعو هو المعتمد الاول، والمعتمد الاول يمشي يقول لك معناها الطماطم هذه شكون قال لك ازرعها؟ هل هذا حديث مسؤول من الدولة ام لا؟ معناها الاجابة نتاعو ماهيش راجل مسؤول في الدولة. لهنا بعدين وقع التهديد من الامنيين. شنو التهديد؟ التهديد معناه بايقاف كل من يتكلم. وقت سي علي مثلا جاي يتكلم على الحقوق نتاعو قالوا نوقفوه. عن طريق شكون وصلتكم التهديد؟ نعم. عن طريق شكون؟ بعث العون الملازم الاول هذا نتاع المنطقة نتاع الفلاسي، معناها هو اللي جا وعدانا رئيس المنطقة، معناها عمل الحوار مع عمل حكومة، معناها عمل داخلية. نحن ماناش نتحاوروا مع الداخلية، نحن نتحاوروا مع وزارة الفلاحة. ومشيتوا للوالي تفاوضوا؟ نعم، مشينا للوالي وطلبنا ما طلبنا، الوالي معناها ما استجابش، معناها باش ما تكلمش، قال معناها الوالي ما ثماش، مشى في اجتماع اخر، ورغم الوالي امس علمي معناها انه عاملين معاه موعد. الوالي تغير، جا المعتمد الاول، المعتمد الاول قال لك شكون قال لك، معناها من لغة الحوار نتاعو شكون قال لك ازرع طماطم؟ معناها هذا الشيء يقول شكون قال لك ازرع طماطم؟ شنو ما طلبتكم انتم علاش معتصمين؟ نعم، الاسعار هذه فتح الحدود مثلا، فتح الحدود نتاع الجزائر نتاع راس جدير ليبيا، معناها القطر الليبي مثلا ياكل ياسر من السلع. معناها نحن كي تمشي ليبيا والجزائر معناها كي نبيعوا ب 500 ب 600 تلقى روح الفلاح. ونطلبوا معناها لهنا معناها الوزير نتاع الفلاحة يعمل تعاضديه خاصة هنا معناها للفلاحين، معناها من كان الباش باش ياخذ من عند المزود ب 70 ولا 80 دينار يصبح من الحاكم للمستفيد، معناها من الفلاح. ماهوش معناها نحن اي سلعه تجينا كيك توصل 3 ولا 4 مزودين. نطلب من السادة الكرام انه يجيبوا لنا وضعية التعويض، نحن نقبلوا مثلا 60% وهم يقبلوا ال 40%، نلقوا يخلصوا. في التالي كفلاح متضرر معناها 13% كمبيال، فيه بايع ب 50 دينار، بايع ب 105,000، بايع ب 320 دينار. وين باش نخلص الكمبيال؟ وشكرا.